السلام عليكم، كي دايرين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن احوالكم يا ربي. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ديالي، كنتمنى يا ربي الهلا يوريكم شي حاجة خايبة في هاد الدنيا هذه. اليوم جيت باش نقول لكم محتاجه للدعوات ديالكم، محتاجه لواحد الدرجة ما تخيلوهاش. غدا عندي الجلسة، وانا دائما نهار قبل الجلسة كيكون عندي واحد le trac كبير، وحق الله العظيم. بقى لحد الان انا ما متقبلاش هادشي كامل اللي كيطرا، ما متقبلاش هادشي كامل اللي كيطرا ليا. جايني صعيب، جايني صعيب والله العظيم. عافاكم عافاكم، دخلت عليكم بالله العلي العظيم، واخا ما تكتبيش ليا commentaire هزي كفوف السما ودعي معايا يا ربي تفرج همي وتفرج الكربة ديالي انا ووليداتي يا ارحم الراحمين. ما كنتش باغا نوصل لهذا الشيء نهائيا نهائيا مع بات وليداتي، ما كنتش باغا هذا الشيء. ما تخيلوش شنو درت وما تخيلوش زعما، ولكن اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد على كل حال. انا حامده ربي وشاكراه وراضيه. وها نتوما راني خدامه، راه ما يمكنش ليا نجلس، قلت ضروري خصني نوض نصور هاد la vidéo هذا. اليوم غير غنوريكم، والغرض ديالي من la vidéo جوج الحوايج: نوريكم بيت الفخامة شنو كتوجد لكم ان شاء الله، وبغيت الدعوات ديالكم. شوفوا عينيا كيفاش دايرين، طايبين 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 طايبين. وقلت والله تنهضر مع متتبعات الفنات ديالي الراقية قلوب الرحمة اللي معايا في هذه القناة هذه، محتاجه للدعوات ديالكم. عافاكم ما تبخلوش عليا بالله عليكم، صلي وهزيك فوق السما ودعي معايا. انا سميتي راضية، كاينه في مدينة القنيطره. مرحبا بكم طلباتكم. شوفوا تبارك الله كنوجد لكم collection من داكشي الرفيع. la vidéo الجاي غنلبسهم لكم كاملين ونعطيكم التفاصيل ونعطيكم كل شيء. هادشي اللي كاين. شوفوا تبارك الله، شوفوا بيت الفخامة شنو جايبه لكم. شوفوا بيت الفخامة راه الضربة الظروف اللي انا فيها راه تهد الجبال، راه تهد الجبال. زواجي فشل، ثلاثة ديال الوليدات صافي، يعني خصني نفني عمري وشبابي وحياتي كلها في سبيل دوك الوليدات باش يوصلوا، وماشي خسارة فيهم. انا قابله بحكم الله سبحانه وتعالى، واللهم لك الحمد على كل حال، اللهم لك الحمد. انا من الداخل ديالي اقسم بالله البنات الا ما راضية كل الرضا ومتقبله الظروف اللي انا فيها، ولكن خاصني نوض نخدم. ها فين بقات الجهد، القوة كنجبدها بزز من الداخل، بزز. تيقول لك فاقد الشيء لا يعطيه. ما عنديش الجهد، ما عنديش القوه، محطمه في خطره واحدة. كنشرب الدواء ديال الاكتئاب، يعني راني واصله لواحد المرحلة متقدمة، ولكن كنشوف وليداتي خاصهم هادي وهادي وهادي، تنوض تنتحزم تنفصل توب وتنتوكل على الله وربي يسخر سبحانه وتعالى. ها انتم انا حاطه هاد الجليلبات واملي في الله سبحانه وتعالى، واملي فيكم تبارطاجيو ليا القناة ديالي، تحاولوا ما امكن وتابوناو عندي. عافاكم اللي كيشوف القناة ديالي ضروري تابونا، الله يسهل عليكم. وهكا وبارطاجيوها مع الناس باش ان شاء الله نشد les commandes يا ربي ديال رمضان ونتحرك ونخدم على راسي وعلى وليداتي، والله يفرحكم. وشوفوا لي الابره الشرقية، هادو كلهم القميصات يلاه جبتهم كلشي، عاد غندير ليه العقيدة، شي حاجة فنه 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 راقية. ها نتوما وريتها لكم، ها نتوما شوفوا ما كاينش داكشي الكولا وداكشي. شوفوا la finition كيفاش دايرة، بلاتي نقربها لكم. شوفوا ما شاء الله la finition، وشوفوا الراندا كيفاش غاده. شوفوا فيها اللوايه والطريزات بحال هكا بجوج اللوينات، شفتوا جات رائعة. هذا غير خويط ديال ال finition، كلشي غيتحيد كلشي غيتقاد. ها نتوما شوفوا تبارك الله ما شاء الله. هذه راه عندها في الصدر 32، 32 بحال هكا. المهم la vidéo الجاي راه نعطيكم les détails، واللي عجباتها شي حاجة سكرينيها وتدخل تواصل معايا وراني نعطيها العبارات ان شاء الله. هذه فنه، هذه راه تبارك الله طويلة شي وحده. المهم انا فيها متر 75 هي هذيك. شوفوا ليا تبارك الله غزاله، نحاول نبين، نحاول الكاميرا باش تبين. شوفوا بحال هكا، شوفوا ما شاء الله فنه فنه فنه. ما كثرتش فيها الالوان، درت غير بحال هكا صافي. واللوين ديال القفيطين ها نتوما راه قد هاد قد جلابه قد القفيطين، فهمتوا كيفاش؟ هادشي اللي كاين. شوفوا بيت الفخامة شنو كتوجد لكم. شوفوا تبارك الله هذه راه يلاه وجد ليها القفيطين. ها نتوما شوفوا راه غير العقيدة، ها نتوما كنعاود نكرر، هذا راه rose bébé فن فن مخدوم هكا خفيف. شوفوا تبارك الله، ها نتوما شوفوا سنينات ملاقيه، شي حاجة نقية، شي حاجة غزاله. كريب الاول شفتو كي دايره. يلا مرحبا بكم، شي عروسه ان شاء الله الرحمن الرحيم. الله يسهل عليكم. تبارك الله العام اللي فات خدمت العرايسات الحمد لله، وتبارك الله جليبات خرجوا لهم من داك الشيء الرفيع وتابوناو عندي. الله يفرحكم وفرحوني، عافاكم فرحوني، غير ننسى هادشي هذا اللي عندي، واخا راه صعيب ننساه، ماشي ساهل ماشي ساهل. كتشوفي سنين من عمرك ضاعت، كتشوفي سنين ما غتضيعش. انا ما تنقولش غنضيع في سبيل الوليدات وفي سبيل الله سبحانه وتعالى. ها انا غنكابر ان شاء الله. وشوفوا لي الفن ديال الفن، شوفوا لي الفن ديال الجلال، الفن ديال الطرز الرباطي، الفن ديال الاتقان. مرحبا بكم. شوفوا لي الفن ديال الدرس، شوفوا تبارك الله تبارك الله. تسناوهم ليا ب les détails، دابا غندوزهم لكم بالزربه باش نحط لكم la vidéo بكري شويه. شوفوا تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن، هذه فنه، هذه رائعه. مرحبا بكم اللي بغات نخدم ليها بحالها، لان السيدة كومونداتها كانت تتسنى غير القفيطين. ها هو تبارك الله راه وجد، راه عاد غنقادو ندير ليه العقيده. ما شاء الله غزاله غزاله تبارك الله ما شاء الله. اللي بغى ندير ليه الطرز الرباطي في الابره الشرقية في الكمام، مرحبا بكم. وشوفوا ليا، شوفوا ليا الخديمه كيفاش درنا ليها، رائعة فنه البنات. هذه غزاله، وهذه حتى هي ما شاء الله. شفتوا كي دايرة؟ ما بغيتش ندير هكا لان الابره الشرقية راكم عارفين شوية غاليه، ما بغيتش نديرها في الكمام وفي هذا. غتقام الجلابه راه تقريبا 1500 درهم غتجي، ولكن اللي بغاها sur commande يدير الطرز هنا وهنا على الراس والعين، ماشي مشكل. مرحبا بكم. شوفوا لي الطريس تبارك الله ما شاء الله. ها نتوما القفيطين في هذا اللوين هذا هو اللون ديالو. السيدة ما كانش بان ليها، هذا هو اللوين ديالو، الدرجة بحال هكا ومغلوق كاع شوية على الشاشه. شوفوا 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 تبارك الله ما شاء الله. واللي بغيت نوريكم، ها نوريكم هو هذا. شوفوا شوفوا ليا، شوفوا الا ما لقيتوش الابره الشرقية بهذه الطريقة هذه هي ما تاخذوهاش. شوفوا كي دايرة، شوفوا شفتوا من الداخل كيفاش مخدومة، ما كاينش داكشي د الكولا، لان الكولا مع المصلوح مع المدة داكشي راه ما يبقاش هو هذاك. شوفوا تبارك الله، هاد السيدة هادي كندفع ليها تبارك الله، كاينه وحده في مكناس وحده في اسفي. خديت دفعت ليهم هاد الجليبات نيت وصيفطوهم ليا وصبنتهم، صيفطهم المصلوح وصبنتهم وعاود صيفطهم المصلوح حتى تاكدت من الخدمة 100%. عاد دفعتها الراندا، عاد وريتها لكم. هذاك الشيء علاش كنتعطل عليكم، راه ماشي اي حاجة البنات كنجي صافي ونبيع، لا البنات وربي شاهد عليا. انتم راه من الاخطاء كيتعلم الواحد. انا العام اللي فات راه هضرت اخطاء، وما باش نكذبوش على الله سبحانه وتعالى، ما كاينش شي واحد فينا ما تيخطاش. ولكن هذا العام هذا وليت كنجيب الثوب كنجربو وكنجيب نشوف الخياطة وكنجربها. والله العظيم البنات شتي هذا الطرز هذا الا ما صبنتو وصلحتو عاد كنوريه لكم، ما كاينلتش نتيفه لا وسخ لا حتى حاجة، فهمتوني؟ وكندير اثمنه اللي مخيرة وربي شاهد عليا وحق لا اله الا الله، وكنضرب تماره كنضرب تماره. ان شاء الله يا ربي تيسر. دعيو معايا وتعاونوا معايا، بغيت ناخذ غير واحد البيكالا لانني تهلكت بالمركوب، تهلكت لواحد الدرجة ما تخيلوهاش. طاكسيات، سيري عند الطرازه، سيري عند الطرومي، سيري شري الحرير، سيري جيبي هذا، خاص دابا حال هاد العقيدات خصني نمشي نجيب عقيدات، خدي هادي خدي. عرفتوا تهلكت بالطاكسيات ديال بصح والمصاريف داكشي محدود، يا ربي سبحانه وتعالى اللي عالم وحق لا اله الا الله، والكرا والوليدات المصاريف ديالهم والماكله، وراكم عارفين تبارك الله وليكوش، واللهم لك الحمد وحق لا اله الا الله. وها يدي اما تنقول لكم زعما هادشي هذا باش تحنوا فيا ولا لا، بغيتكم تعاونوا معايا، وقفوا معايا، راه ما عنديش من غير هاد الخدمة هادي، وعافاكم وقفوا دايو معايا. ما عرفتش شنو غادي نقول، ما عرفتش شنو غادي نقول، ولكن راه قلبي ضارني بزاف. هادشي كامل اللي كيطرى ليا راه والله العظيم ما بغيتوش يطرى، تمنيت نعيش حياة زوينة تمنيت، ولكن الحمد لله. ولكن بيت الفخامة غادي تكافح وغادي نحلم وغادي نوصل. شفت نماذج ماشي غير منى تاويل بوحدها، راه كاين نماذج ما عندهمش كاع اليوتيوب. بحال دابا انا خصني ضروري من اليوتيوب، ما يمكنش ليا ندير محل، ما يمكنش بزاف ديال الحوايج، عندي وليد ثلاثة د الوليدات خصني نجلس حداهم، خصني نقابلهم، خصني نكون حداهم، فهمتوني؟ خصني نحفظهم، نقريهم، نوصلهم مدرسه، دي هذا دي هذا، راكم عارفين. وزيد خصني الخياطة ونجلس نفصل في الدار، وزيد وزيد. واللهم لك الحمد على كل حال، اللهم لك الحمد. انا قدها وقدود بجهد الله سبحانه وتعالى وبالمساعده ديالكم. شوفوا ليا بيت الفخامة. تسناو نوريكم pièce اخرى. هذه شوفوا تبارك الله، هذه راه عندها القفيطين ديالها في الكحل. شوفوا ليا الفن. الا بغيتو هذه في اي لون ان شاء الله قريبا غادي نصايبوا وحده في الكحل، والتحتاني مطروز بالرباطي، شي حاجة راقية غزاله غزاله. هذه راه المسلول والطرز الرباطي. يلا البنات مرحبا بكم. راه تبارك الله كانوا جاو عندي ناس وشافوا تبارك الله، شحال هذه حطيت la vidéo، كانوا جاو عندي وشافوا الثوب وشافوا الخدمة، والحمد لله شوفوا الخدمة كلشي باليد، كلشي باليد. كان موت على شي حاجة سميتها اليد. شوفوا لي اللوين رائع، راه ماشي مشعشع، لا هذا هو اللون ديالو بحال هكا فن. ها نتوما حاولت نوريكم غير بالزربه. شوفوا لي هاد الجليبه هذه رائعة، هذه علقتها مع الشال ديالها، اللي بغات تاخذها بالشال ديالها ان شاء الله. الرحمن الرحيم يا ربي تيسر. ساينوا لي la vidéo الجاي غنذكر لكم الاثمنه les tailles كلشي. شوفوا لي تبارك الله هذا راه واحد ال vert canard ما شاء الله ما شاء الله. هذه اخر الحصيرة ولاو تبارك الله تيتفننوا فيها، عجباتني. كاين هذا القميص هذا فيه هكا الكحل ومسطر بالخضر، واللي ما عجبهاش راه ندير لها اللون، في اللون ما كاينش الاشكال. شوفوا تبارك الله الفيديو الجاي غنعطيكم les détails ونعطيكم كلشي. وشوفوا ليا هذا الشال هذا ديال الامارات، شفتوا غيجي معاها رائع بحال الصراحة. هاد الجلبات ديال شيلان الكشخه، ايوا الحمد لله الحمد لله. كنت كنجيب الشيلان، دابا ما بقيتش قادرة. ايوا هادشي اللي كاين، الله يحفظكم يا ربي، الله يفرحكم دنيا واخره. مازال ليا جليبات، مازال ليا هادي، راه كان هادي راه عاد غندير ليها قفيطين مطروز بالرباطي ان شاء الله. ان شاء الله تعجبكم. هادي راه بقات ليا شحال هادي ما تباعتش، ولكن انا غندخل عليها تحسينات. القفيطين ديالها كانت تباع، انا غنعاود نصايبو شي حاجة رائعة غزاله. هاد النقيطه راه حيت شحال هادي وهي معلقه، ملي غنقاد لها القفيطين راني غنحددها، انا غنصبنها ونحددها. شفتوا تبارك الله المسلول على جوج شعرات. شوفوا لي المسلول عافاكم، ركزوا لي على المسلول، شوفوا كي داير تبارك الله تبارك الله. راه كاين المسلول والله العظيم البنات الا ما تيتمزق تيتقطع، لان ما مخدومش باتقان. شوفوا لي المسلول، شوفوا لي، شوفوا لي، لا اله الا الله محمد رسول الله. الحمد لله، اللهم لك الحمد حتى ترضى يا رب العالمين. شوفوا لي هذه عاد غنقلب ليها على قفيطين في هذا اللون هذا ان شاء الله الرحمن الرحيم. شوفوا لي تبارك الله كيفاش جات. حتى هذه راه مازال لا صابون لا حديده. المهم عاد تنوريكم، ما بغيتش الفيديو يدوز خاوي. هذه راه في bleu ciel فنه، ها نتوما غزاله راقية. كنموت على الخدمة اليد، كلشي مخدوم باليد. شوفوا شوفوا دابا هاد جليلبات ما يمكنش نجيبهم وندفعهم يتصبنوا، لا خص ضروري يتحددوا، عادي يتصبنوا عاد يتحددوا، لان كيكون كيتشنت في الحرير خصو ضروري يتضرب. هنايا راه باقي الضريس عاد يعاود يدوز. ها نتوما دايز بحال هكا بهاد الطريقة هادي، وغنعاودو من الفوق سنينات. المهم ها هو مازال عاد غادي يكمل. ايوا بغيت نوريكم الشكيل. شوفوا شوفوا ما شاء الله، غيجيها ان شاء الله قفيطين بحال هذا. راني عاد كنقلب عليه بحال هاد اللوين هذا. والله يفرحكم وسمحوا لي، سمحوا لي بزاف الا قلت شي كلمة ماشي هي هذيك. صحوا لي، صحوا لي، راه انا باقا في هاد الدنيا هادي. هادشي هذا جديد عليا، هادشي هذا قاصح عليا، قاصح عليا وعلى وليداتي. ما تخيلوش هاد 3 ايام بالضبط شي حوايج طراو قدامي قاصحين قاصحين والله العظيم. بقاو فيا وليداتي بزاف، ولكن الحمد لله الحمد لله على كل حال. احبكم في الله وعافاكم. دعوات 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 دعوات. بغيت غدا نمشي للجلسه، وانا كنمشي للجلسه كنجي محطمه، بعدا كنجي كنطيح كوما كنمرض ديال بصح، صافي كنتشنج كلي، كنولي بحال ماشي لخاطري. كنحاول نبرد على راسي وكنحاول، ولكن ماشي لخاطري. داكشي عندي لداخل ما متقبلاش هادشي، ما باغاش. لو كان كنت انا خايبة كون راه هادشي هذا عندي عادي، ولكن الحمد لله اللهم لك الحمد. بغيت نخدم، الخدمة هي اللي غتغير لي حياتي، البيع والشراء هو اللي غيغير لي حياتي ان شاء الله، ونزيد لقدام انا ودوك الوليدات ونربيهم باحسن تربيه ان شاء الله. كنبغيكم بزاف بزاف، ودعيوا معايا. والله ما سخيت نقطع الفيديو، نتسنى الدعوات ديالكم فارغ الصبر. احبكم في الله، السلام عليكم ورحمة الله. ديروا لي ان شاء الله la vidéo، غير يكملوا لي شي جليلات باقي لهم قفيطنات وداك الشيء. المهم ما عرفتش بالضبط فوقاش، وغندير لكم فيديو نعطيكم التفاصيل، les détails، الاثمنه، العبارات، كلشي ان شاء الله. ولكن اللي بغيت من هذا الفيديو هذا هو دعيو معايا، الله يفرحكم دنيا واخره، ولكم بالمثل. كل وحده دعات معايا ولها بالمثل، واخا من وراء الشاشه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، احبكم في الله سبحانه وتعالى.